المشاكل التي يمكن أن تنجم عن مترو الأنفاق، أي محاولة لنقل البشر، أي محاولة كمان إنه في ناس تبقى موجودة في أماكن فتتأذى بسبب ذلك، اللي عندهم محلات واللي عندهم بيوت. فهنا في شارع 26 يوليو هو واحد من الشوارع الحيوية في مصر، ازداد الغضب بسبب انه هيتم نقل، لانه هنا مترو الانفاق هياخد جزء كبير من المنطقة، وبالتالي هنا عدد كبير من اصحاب المحلات تأذوا او سيتأذون بسبب ذلك، وبالتالي هم يحتجون بالشكل اللي هنشوفه على الشاشة. سوق وكالة البلح أقدم أسواق القاهرة، أنشئ عام 1988. يعد علامة مميزة في وسط القاهرة نظرا لموقع الوكالة المميز، حيث تقع في منطقة بولاق أبو العلا بوسط القاهرة. تذخر الوكالة بالعديد من المحال متعددة الأغراض، ولعل أهم ما يميز ذلك الحي الشعبي سينما علي بابا، التي تعد معلما مكانيا وتاريخيا مهما لأهالي بولاق أبو العلا. ولكن الآن أصبح الوضع مغايرا تماما بعد البدء بتنفيذ قرار لصالح هيئة النقل العام لإنشاء مترو الأنفاق ومركز تجاري ضخم، وإنذار المستأجرين بإخلاء المنطقة بالكامل ووقف جميع أنشطتها مقابل تعويضهم بمبلغ زهيد قدر ب3000 جنيه لكل متر مربع. هم عملوا لنا انذار بالاخلاء يوم 25/5. طبعا الكلام ده غير قانوني. اولا في اجراءات لنزع الملكيه حسب ما القانون 10 سنه 90. اولا الماده 6 من القانون 10 سنه 90 بتقول لابد ان يتحدد سعر التعويض حسب السعر السائد في السوق حاليا، وليس من 2012 كمان. يعني النهارده حتى لو 2012 متحدد السعر 50,000 20,000 30,000، النهارده السعر زاد عن 2012. ماده 805 من القانون المدني لا يحرم مستأجر أو مالك من ملكه إلا بعد تعويضه. الناس دي أول ما جت عندنا في 2012 عرضت علينا إن ناخد فلوس أو ناخد أماكن. طلبنا الأماكن، عرضوا علينا مبلغ، طبعا بالنسبة للمبلغ اللي بيعرضوه دلوقتي خيالي جدا، لأنه كانوا عارضين علينا 50,000 جنيه. احنا جالنا انذار من 3 أيام حضرتك إن احنا نمشي يوم 25/5 أو نسلم المحل قبل يوم 25/5، ولو ما سلمناهوش بالقوة الجبرية ويحافظوا هنا في الورقه دي في الانذار على حقوق المترو الانفاق. طب احنا فين حقوقنا احنا؟ هم بيقولوا ان هم ادوا شيكات للناس، الكلام ده عاري تماما من الصحه، ما فيهوش اي نوع من انواع الصحه تماما. بيقولوا ان هم تفاوضوا معانا، هو ما كانش تفاوض، هو كان نوع من انواع الاجبار على حاجات معينه. هو بيجبرك انت هتعمل كذا هتسوي كذا، اجبار، ما فيهوش اي نوع من انواع التفاوض. انا عامل شغال في المحل، طب انا ظروفي ايه؟ وضعي هيبقى عامل ازاي مع صاحب العمل؟ الله يكون في عونه في اللي هو فيه ده، مكان بقاله اكتر من 60 سنه. طب انا راجل شغال معاه بقاله 15 سنه وعندي اولاد وعندي بيت وعندي كده، ورقمه عيش بصراحه منه هو بعد ربنا سبحانه وتعالى. طب انا مش عارف اعمل ايه. بناكل عيش هنا بقالنا 15 سنه ومتامن علينا وعايشين هنا بقالنا 15 سنه في المكان ده. البيوت كلها بتتخرب، مش بيت انا لوحدي. انا سني 30 سنه تمام. طيب قاعد في المحل هنا بقالي 15 سنه، ما اعرفش اي شغلانه الا الشغلانه ديت. فجاه جه قرار نزع ملكيه وامشي اطلع يوم 25/5، وكل طوب بقى انت والحاجه اللي معاك دي كلها خدها، وصناعيتك وعمالك وبيتك كل ده ترمي في الشارع. احنا هننتقل هنروح فين؟ ما هو ما فيش بديل ولا في. هو بيقول لي هكون بانشاء مول خلال ال4 سنين، طب انا خلال ال4 سنين هروح فين؟ نعرف اللي بيعمل عقد بيقول لي انت هتاخد مكان بدل مكان ونظير كذا وهتدفع قيمه قد كده، ده ما فيش اي حاجه. سيادتك بيقولوا هنقعد 4 5 سنين على بال ما يعملوا المول، طب بكام؟ يقول لك ما اعرفش، في وقتها نبقى نقول لك. تهديدات وانا مش عارف يعني الواحد يعمل ايه. انا والدي صاحب المحل هنا هو بقاله اكتر من 60 سنه، جات له غلطه اول ما سمع الموضوع ده ومرمي في المستشفى. مين بقى اللي هيعوضنا عن ابويا، يعوضنا عن الكلام ده كله؟ مش عارف. ما حدش يستلم اي شيكات، واللي يجي يقول ان احنا استلمنا الشيكات يورينا الشيكات او يجيب لنا الاسامي اللي استلمت الشيكات. ما حدش يستلم شيكات خالص. وحضرتك الضرر اللي واقع علينا ان هو بيعلنونا ان احنا نخلي المحلات في خلال 20 يوم. هيتمدوا بعد انذار باخلاء العين. ده مش اعلان، ليس ده اعلان، ده نزع ملكيه. طب وانت قلت لي اخترتني سيادتك اللي انت بقيت الملك
ما في ملاك موجودين وفي ملاك بياخدوا ايجار لغايه وقتنا هذا. انا صنايعي في المحل هنا، لما يجي يشيلوا كل ده انا اروح فين؟ طب ما في صاحب المحل ملوش محل تاني ولا اي حاجه، كل ده هيروح فين؟ هم ما بيعاملونا بالقانون وكل حاجه بس بيعاملونا بالقانون ازاي بقى؟ ان هنا اب جزم خلاص بقى انت تطلع، مفيش تفاوض، محدش تفاوض معانا، قاعدين متر يقل ب 7000 جنيه. ده المحل التاني واقسم بجلاله الله ب 4 مليون جنيه وب 5 مليون. يوم ما اخرج يوم 25 يبقى هو يموتني احسن ما يرميني يوم 25. يعني انا بقول له موتني ومش شلنيش، يعني انا افتح قبر هنا ونزلني فيه ومش شلنيش. وبعدين انت عايز ايه تعمل ايه بالقوه الجبريه لما تنزل قوه في حته بلدي زي دي؟ الناس هتعمل معاك ايه؟ لما يشوفوا بيوت الناس بتتخرب هيقولوا لك احنا متشكرين، مش هيقولوا لك احنا متشكرين. كساد فادح ينذر تجار المنطقة المطالبين بوضع لجنة محايدة تقدر ثمنا تعويضيا مناسبا يتلائم مع القيمة الفعلية لهذه المنطقة ويضمن استمرار تجارتهم. يعني هنا لما بتشوفوا يعني وكالة البلح بكل معالمها، بكل أبواب الرزق اللي بتفتحها في لبيوت الكثيرين يعني، وهنا الناس تقعد تفكر طيب حتى الناس دي ليه ما تقلهمش مثلا من زمان لو في خطط يعني وفي تصور كده والناس وهي بتعمله ان انا حتى بحافظ على بعض المعالم القديمه وبعض الاسواق اللي لها شهره تاريخيه وايضا شهره شعبيه يعني، وما كانش ممكن ان الناس تعمل توازن في كل ده يعني؟ هل الناس تفاجئ كده بانه يلا اقفلوا وهتمشوا وانتوا عارفين الاماكن بالشكل ده، وعندك هنا سينما علي بابا ومن دور السينما الشعبيه الشهيره كمان، لكن كل ده فجأة كل حاجه بتتم في مصر فجأة، ومفهوم الازاله هو ابسط مفهوم عند المسؤولين. انما تعالوا بقى نشوف ده هيحطم عائلات ولا لا، هيقفل بيوت ولا لا، هيقضي على معالم شعبية شهيرة ولا لا. الأستاذ سمير زارع من المتأذين وهو صاحب سينما علي بابا. أستاذ سمير أهلا بيك. نوطي التلفزيون يا أستاذ سمير. أستاذ سمير أهلا بيك. مساء الخير يا استاذ وائل. مساء الخير. سعادتك يا فندم. الله يخليك يا فندم. دلوقتي هم بيعملوا في انشاءات المترو بقالهم قد ايه؟ لا هم حضرتك هم بقالهم دلوقتي القرار ده طالع من سنه 2012، احنا لا نعلم به الا فترات بسيطه جدا، وتقابلنا مع اللواء ياسر العوضي هي مره واحده. ولن يتفاوض وما بتقابلناش بعد كده خالص. رفض المقابله واداني سعر ضعيف جدا، مع العلم انت حضرتك عارف يعني ايه سينما مصروفاتها انت اللي هي سينما علي بابا مش كده؟ اللي هي سينما كورسال علي بابا سابقا. سينما سيادتك انت عارفها، السينما من السينمات العريقه اللي انشئت من سنه 64 انشئت، يعني سينما علي بابا ولا ابو العيله مشهوره باسم سينما علي بابا، وانت سيادتك تعلم ذلك. واخد بال حضرتك؟ سينما من اللي هي عملت اكبر فنانين مصر بتوعنا، الفنان الراحل فريد شوقي ملك الترسو. ملك الترسو اتعمل هنا من خلال سينما علي بابا، من السينمات دي العريقه اللي موجوده في مصر والوطن العربي كلها. اذا كنت انا عندي حضرتك سينما، انت عارف سينما يعني مصروفاتها ايه؟ مصروفاتها ايه سينما؟ ايجاراتها قد ايه؟ ما انا معاك، هو ما حدش ناقشكم خالص، انت بتقول من 2012. حضرتك المناقشات ما فيش. انا مره واحده تقابلت مع اللواء ياسر العوضي، تقابلت مره واحده، المره الثانيه رفض ان هو يقابلني، المره الثالثه حضرتك رحت يقول لي اللجنه خلصت وما بعتليش اي جواب. لا هو اللجنه خلصت كده انه عشان مترو الانفاق لازم يتم ازاله كل ده.
وهو اختارني حضرتك سعادتك بالازاله، ولا قال لي الازاله ولا اعرف نوع من الازاله، وبعدين بيحاسبني انا كسينما زي ما انت سيادتك شفت على الشاشه. السينما معروفه من الصاله والبلكون وآلة العرض، عايز يحاسبني ان الصاله صاله والبلكون ده بيقول لي دي صندله. هل هو ده يعقل يا استاذ وائل ان دي صندله؟ حضرتك وانت داخل تقطع التذكره مع الاسره، اقول لك سيادتك عايز تذكره صاله ولا تذكره ولا صاله ولا هطلع لك في الصندله؟ هل ده يعقل؟ وبعدين كمان دي حاجه ثانيه كمان، اللي هو في القرار الوزاري سعادتك اللي هو منزله في الجريده الرسميه حاسب ان مساحه السينما 500 متر مع ان المساحه 1000 متر. طيب دلوقتي هم هيعوضوكوا ازاي بقى؟ وكم محل هيقفلوهم كده هيزلوهم؟ كده يعتبر 30 محل، كده يعتبر 30 محل، ولم يتم التفاوض مع اي محل، ولم يتم تسليم اي شيكات، مع علم الباشمهندس طارق ابو الوفا قال في برنامج كلام تاني يوم الخميس مع الاستاذه رشا ان انا اديت 15 واحد الشيكات بتاعتهم. انتوا ما خدتوش اي لم يتفاوض مع احد. طيب انا بشكرك. هاخد استاذ محمد اسماعيل من اصحابي. يا استاذ محمد اهلا بيك. يا اهلا بيك يا استاذ وائل. استاذ محمد قول لي انتوا انت كمان هتتعرض للازاله. بص سعادتك انا المساحه بتاعتي اجماليه كده على بعض حوالي 3000 متر. اللي عندي 7 محلات على شارع 26 يوليو والخلف بتاعهم في جراج. سعادتك مش هنتكلم على المساحات لان المساحات هيبقى لها تقدير ثاني وطبعا ولها مقاسات وحاجات من دي. اللي هتكلم في حاجات بس بسيطه عشان ما اعطلش سعادتك. الباشمهندس طارق ابو الوفا طلع من كام يوم على قناه وبيتكلم وبيصف المستاجرين ان هم مستاجرين وطريقه الصفه بتاعتهم ان هم مستاجرين وما لهمش اي حقوق كانهم حشرات ولازم تداس، مع العلم ان 90% واكثر من 90% من التجار في مصر هم مستاجرين، والا بقى كانت مصر بقى المحلات كلها يبقى والمحلات والتجارات وكل حاجه تبقى ملاك، يبقى خلاص ما حدش محتاج حاجه. طيب انتوا دلوقتي فوجئتوا كمان بالازاله يعني عشان مترو الانفاق. بص سعادتك الناس دي جات لنا في 2012 وبيعرضوا علينا موضوع المترو ورايكم فيه ايه والكلام ده بدايه الكلام. طبعا موضوع زي الفل وتمام قوي ومش معترضين ومحدش معترض على اي حاجه خالص. وحضرتك في 2012 عرضوا علينا في المتر كحيازه كمستاجر عرضوا علينا في المتر 50,000 جنيه. طبعا الكلام ده هم بينكروه بس احنا كنا مجتمعين لان الاجتماع ده كان موجود. حضرتك في 2014 اتعملت الرسومات الهندسيه على اساس هيرجعوا لنا محلاتنا بالكامل فوق جسم المترو وفي خلف المترو وفي خلف هو دلوقتي هياخد وكاله البلح كلها؟ يا سعادتك هو واخد من اول سينما علي بابا اللي هو ميدان الاتخانه لحد المتحف، واخد الجزء دون من شارع 26 يوليو وشارع السلطان ابو العلا واخده بالكامل. وحضرتك هم بيتكلم بيقول لك الملاك اخدوا، هو كذاب، الملاك ما اخدوش لان الملاك اللي يمتلك الجزء دون هم 3 جهات. شركه ماسبيرو تمتلك جزء والجزء اللي انا فيه يمتلكه ناس والجزء بتاع سينما علي بابا تمتلكه ناس. جزء شركه ماسبيرو طبعا احنا ما نعرفش شركه ماسبيرو. انا بشكرك استاذ محمد الف شكر. طب معلش عايز تقول حاجه قول اتفضل. لا ثواني بس. هو ساعتك اما بيتكلموا بيقولوا ان هم فاوضوا معانا، اخر حاجه قالوها لنا واتكلموا معانا فيها جه بيقول لي انت عايز فلوس ولا عايز محل بديل؟ فانا بقول له طب هو الفلوس هيدي لك كام؟ ما انا هقول لسعادتك اهو لو فلوس هتديني كام ولو محل هيبقى عباره عن ايه وهتحسبوا لي ازاي؟ قال لي ما اعرفش لما اللجنه تقرر. هل ده يعتبر هو التفاوض اللي جاي فجاه بيفرض عليا فجاه كده يبعت لنا انذار يوم 25 هتمشي، مع العلم ان هم متفقين معانا ان قبلها بموسم كامل ان انا مثلا في الصيف ما اشتغلش الشتاء او في الشتاء ما اشتغلش الصيف. طيب قالوا لنا يا جماعه الصيف اخركم شهر 9 معانا، يجي فجاه يقول لي انت في شهر 5 هتمشي. يعني انا دلوقتي داخل على موسم عندي 7 محلات، انا واحد من الناس اقل محل في الشارع كله في بضاعه مش اقل من 400-500 الف جنيه وكلها بالدين كلها. طيب انا بشكرك يا استاذ محمد الف شكر. يا جماعه طبعا هنا المساله الناس ما بيهمهاش خالص
لما بياخد خطوة هو هيقفل بيوت ولا لا، هيقطع أرزاق ولا لا، هيحطم عائلات ولا لا، ما بيهمهمش. مفيش مشكلة انك تقول والله ده مترو الأنفاق وده من المشاريع الحيوية اللي لابد ان احنا نعملها وخلاص. الرسوم الهندسية والفنية قالت ان احنا لازم نعمل إزالة لهذه المنطقة ولهذه المحلات. طيب ادوا للناس مهلة، لانه ده الحقيقة بيبقى معمول من زمان يعني. فقولوا للناس وفوضوا الناس بما يعوضهم بشكل يليق، لانه المنطقة دي تحديدا زي ما قلت لكم. وهنا لو في امكانية انك تحافظ على بعض المعالم، لانك كده هتلاقي انه معالم كثيرة في المدينة وفي العاصمة بتختفي يعني، وكمان بيوت الناس وارزاقها.